السلام عليكم، اخباركم يا جماعه؟ ان شاء الله بخير. هنعمل مع بعض النهارده مربى التين بطريقه سهله وبسيطه. معايا هنا كيلو تين برشومي، ومعايا هنا نص كوبايه سكر. طبعا انا ما بحبش ازود السكر على المربى، لان الفاكهه بطبيعتها بيبقى فيها نسبه سكريات عاليه، فالافضل انك تحط سكر قليل. ومعايا هنا عصير نص ليمونه. اول حاجه يا جماعه هنقطع التين بالطريقه دي، 4 كده. كل تينايه تقطعها 4. نعمل كل الكمية بالطريقة دي. دلوقتي يا جماعة بعد ما قطعنا كيلو التين هنحطه مع بعض في الحلة، ونحط عليه السكر ونقلب يا جماعة. في ناس ممكن تسيبها في التلاجة ساعتين عشان تكرمل مثلا بزيادة شوية، انما عادي انا بشتغل بيها على طول وبيبقى نفس النتيجة يعني، مفيش اي مشكلة. دلوقتي يا جماعة هنروح مع بعض نحطها على النار. حطينا مربى التين على النار يا جماعة، ونفضل نقلب كده بالراحة على نار متوسطة لحد ما تغلي، وبعد كده نهدي النار خالص. دلوقتي يا جماعة زي ما حضراتكم شايفين كده قوام مربى التين بقى كويس جدا، هي خدت حوالي نص ساعة. القوام ده كويس جدا. هنضيف عصير الليمون، ده حوالي نص عصير ليمونة زي ما قلنا، وفايدتها إن هي بتحافظ على المربى يعني حوالي أطول فترة ممكنة. هنضيف رشة قرنفل مطحون، ده بيدي طعم حلو أوي لمربى التين. ونقلب. شايفين القوام يا جماعة؟ قوام المربى كده كويس جدا. بس ونشيلها من على النار. دلوقتي يا جماعة نعبي مع بعض مربى التين في برطمان إزاز. دلوقتي يا جماعة هنقفل البرطمان كويس جدا، وأهم شيء ما يخشلوش هوا. يقعد معاكم حوالي شهر في التلاجة، مفيش أي مشكلة تستعملوا منه. وبالهنا والشفا إن شاء الله. مع السلامة.